أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. दारुल वक्फ देवबंद के उस्ताद हैं मोहतरम मौलाना मोहम्मद सज्जाद कासिमी साहब। अरबी में मकाला है, हज़रत ख़तीबुल इस्लाम नामवर ख़तीब होने की हैसियत से तशरीफ़ ला रहे हैं। इंशाअल्लाह 3 ही मिनट में अपना मकाला मुकम्मल फरमाएंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ल इंसान व हल्लाहु बिन्नुत्क़ि वल बयान व वहबहुल लिसान वल जनान वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल मुस्तफ़ा अल्लज़ी उन्ज़िला अलैहिल क़ुरआन लिहिदायतिन नास इलल ईमान वल ईक़ान। عنوان مقالتي في هذه الندوة العالمية التي تنظمها أكاديمية حجة الإسلام في الجامعة الإسلامية دار العلوم وقف ديوبند تحت إشراف العلامة الداعية فضيلة الشيخ محمد سفيان القاسمي حفظه الله ورعاه. لمحتنا الملامح صورته وسيرته. الشيخ خطيب الإسلام محمد سالم القاسمي الديوبندي هو العالم الرباني الداعية المثالي والمفكر الإسلامي والخطيب الملهم المحاضر المقنع الواعظ المؤثر والمصلح النبيه والشاعر المرتجل أنموذج السلف مفخرة الهند بهجة العلم وقدوة التربية. كان يتمتع الشيخ بالاعتدال والوسطية وصفاء القلب من الحسد ونقاء الفكر من الخرافة ونظافة اللسان من الطعن والتجريح بالتصريح أو التلميح. وكان يتلذذ بالصبر على المكاره في سبيل إعلاء كلمة الله. وكان صداعا بالحق لا يسكت عن إنكار منكر ولا تمنعه منه هيبة ذي سلطان جريا لا يهاب أحدا ولا يخشى إلا الله. كان متمردا على العادات والتقاليد المخالفة للإسلام فرفع الله بعمله هذا ذكره بين الناس. أضواء على ميزات خطابة الخطيب الملهم الفصيح. الميزة الأولى وفرة المعلومات القديمة والحديثة. الميزة الثانية لسان فخم وفيه جاذبية، قوي وفيه أسر، فصيح وفيه سحر، نافذ وفيه حلاوة وطلاوة، كأن حديثه روض فواح أو حديقة غناء باكرها الغيث وصحبتها الصباء وداعبها النسيم. الميزة الثالثة ربط الموضوع بالآيات الحكيمة والأحاديث الكريمة والأقوال الذهبية التاريخية الثمينة والقصص التاريخية الواقعية والوقائع القديمة والحديثة والأحداث العظيمة. وامضات على عرضه الباهر وإلقائه الساحر. كان الفقيد العظيم واضح النطق جميل النبرة جهير الصوت فصل الخطاب صريح البيان حسن الأداء عفو البديهة فيض الخاطر. كان يودي كل ما يتفوه من الكلمات جليا كل الجلاء ووضوحا كل الوضوح. لم يكن فيه تهجد ولا التواء ولا اختلاط مع شدة العناية. وفقط أنا أقدم مقطع أخير أو مقتطف من كلامي وأختم كلامي. خيرات حية وآثار طيبة لخطبه الإيمانية على المجتمع الإنساني، مما لا شك فيه أن خطيب الإسلام لم يتخذ فن الخطابة ذريعة يكسب بها المال الزائل والصيت الزائف، ولم يجعله وسيلة لنيل المنصب العالي والجاه السامي، ولم يحترف حرفة يتوسل بها إلى جيوب الناس وأموالهم، بل اختار هذا الفن عظيم الفائدة لينشر نور الدين القيم. فنفع الله سبحانه وتعالى بخطبه العلمية والفكرية والدعوية والروحانية الثقافية خلقا كبيرا من الناس حتى تبدل كيانهم تبدلا ملموسا وتحول وجودهم تحولا ملحوظا واستقامت حياتهم وترققت قلوبهم وسالت عيونهم وصلحت أخلاقهم وتنورت أرواحهم وصفت نفوسهم وطهرت سرائرهم وجلت ضمائرهم. أختم كلامي هذا وأشكر أخانا الفاضل الدكتور شكيب حفظه الله ورعاه على تنظيم هذه الندوة العالمية المباركة بحسن انتظام وبحسن اختتام. وستكون هذه الندوة العالمية مسك الختام إن شاء الله توجيها لخدمات الشيخ العلامة
محمد سالم القاسمي رحمه الله تعالى. جزاكم الله خير على حسن الاستماع. أنا العبد الذي كسب الذنوب